السلام عليكم. شراب بروميكسول للكبار. هذا الشراب يحتوي على مكونات طبيعية، وهي عسل الزهور، مياه مطهرة، الفركتوز، مستخلص البروبوليس، مستخلص الزعتر وعرق السوس. كما أنه يحتوي على فيتامين سي والجليسيرين الغذائي وحمض الستريك ومستخلص بويون أبيض، وبه مادة حافظة هي سوربات البوتاسيوم، وهو متوفر في الصيدليات بشكل قنينة من فئة 200 ملي، وثمنه في الصيدليات هو 79 درهما. خصائص هذا الدواء واستخداماته هي: هذا الدواء مكون من العسل وخلاصة البروبوليس والمكونات النشيطة الطبيعية، حيث يعمل على تنظيف الجهاز التنفسي وإراحة الجهاز التنفسي، تليين الحلق والقضاء على السعال. وهذا الدواء مخصص للكبار فقط. طريقة استخدام هذا الدواء هي: تؤخذ ملعقة كبيرة مقسمة 3 مرات إلى 4 مرات في اليوم بعد الأكل. احتياطات استعمال هذا الدواء وموانعه: لا يستخدم هذا الدواء للأشخاص أقل من 16 سنة. لا ينصح باستعماله لمن لديه حساسية من منتجات النحل أو أحد مكونات هذا الدواء. كما لا ينصح باستعماله للنساء الحوامل دون استشارة طبية. وهذا الدواء يحتفظ به في مكان بارد بعد الفتح، بعيدا عن متناول الأطفال، ويستهلك خلال شهر واحد. كانت هذه كل المعلومات المختصرة عن دواء بروميكسول للكبار. نلتقي في فيديو آخر مع معلومات أخرى، والسلام عليكم.